قبل يوم نشرت هذا الفيديو. السلام عليكم، اريدكم تسووا لي tag على مقاطع الضحك، لان اليوم راح اصور فيديو على اليوتيوب على مقاطع الضحك باختياركم انتم. راح اشوف المقاطع اللي اختاريتوها انتم. Yes! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح افهمكم ليش سويت هذا الفيديو. انا بطبيعتي ما اضحك هواي، ما اعرف اذا هذا مرض لو اكتئاب. ونشرت فيديو قلت لكم سووا لي tag على مقاطع مضحكة. اختاريت مقاطع عشوائية اللي سويتوا لي عليها tag. المهم قبل لا ابدا اريدكم تشاركون هذا الفيديو لاصدقائكم، يعني اي واحد تشوفونه شاركوا له الفيديو على مود شوي شوي نصعد ان شاء الله. فيعني ما تخسرون شيء اذا شاركتوا المقطع، فيلا شارك صديقك او شاركي صديقتك. وسويت شوية تغيير بال setup اللي جاي اصور بيه، اذا لاحظتوا شنو التغيير كتبوا لي بالتعليقات. يلا ما اريد اطول عليكم هواي، خلونا نبدا بالفيديو. اختاريت هذين المقاطع، خلينا نحسب كم مقطع اختاريت. 1 2 3 4 5 11 12 13 14 15 16 17 17 فيديو. يا الله. ايش في؟ من انت وصاحبك تطبون مجلس وصاحبك مسوي روحه متاثر. بايع من تدفنوني، هذا موقف لما تدفن ابوك اخيك عزيز قلبك ويحاكيك بلحظة دفنه، بس ما اسمع شيء لك عليكم. ما ضحكني، مدري انا مكتئب، مدري هو الفيديو ما يضحك، والله ما ادري. السلام عليكم يا الاموات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله شنو من طلع على هذا؟ والله شباب هذا الفيديو ضحكني، يعني بس مو كلش ضحكني، بس اريد شوي اضحك هواي، بس لو اعرف هذا وين كان لابد. ايش في؟ هذا مو طبيعي. حس هلا بالزين. حيهم هلا ابو عمر، هلا حسحس هيدان. الله لا يفهد امرك. جايتني علومك في المزرعة يا المخزي، وش انت مسوي في المزرعة؟ هلا عبود، هلا عبود، هلا. يا ساتر يا ساتر. والله العظيم المقطع كلش يضحك، يعني والله عاشتيتكم يعني. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ والله المقطع كلش يضحك وعاشتيتك اللي سويت لي عليه tag. يعني يطلع لك جني وتتذكر انت عراقي. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى قوية هاي. لا المقاطع شوي شوي جاي يصير جيدة. والكربلاء حسين حجت الغرة. اوه شباب هاي يعني المقطع ما يضحك، هذا المقطع يضوج، بس والله العظيم خطية البنية جت براسه، يعني والله شو مسوي هي هسه؟ ليش هيك؟ شنو متوازين هسه؟ ليش بتسوي انت؟ اقسم بالله الثلاجة اللي متخبيه. خرب منه. والعباس هاي قوية، بس خطية ليش نمرت عليه؟ بس بنفس الوقت هو يقدر يضعف، يعني يتمرن ويضعف شوي، وبنفس الوقت هذا لازم يتمرن حتى يضعف نفسه، لان السمن مضر، وبنفس الوقت الضعف مضر مثل ما انا ضعيف. وان شاء الله بالايام الجاية ادخل جيم، ادخل جيم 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 جيم، فانا من ادخل جيم اصير صاحي تبغى كف انت كف. 太远了，他会生气死。 يعني هسه هذا مقطع يضحك؟ والله العظيم خرعني، انا صوتي اختارت مقاطع عشوائية، والله العظيم صوتي، المفروض اقول لاخوي يختار اكثر مقاطع تضحك، ان شاء الله يعني اذا سويت جزء ثاني ما اختار عشوائي، لازم اقول لاخوي، لان شنو مخلي المقطع يخرع والحسين انخرعني. من هو ربك؟ وين انا؟ من هو ربك؟ ربنا الله. ما دينك؟ والله خطيه هذا ابو العباس كارثة، يعني هسه تخيل نفسك انت نايم وفجاة تموت وانت مسوي ذنوب. هذا الموضوع شوية يخوف، يعني ركزوا بيه، بس والله العظيم خطيه اللي نايم انصدم. لما تحصرنا الضحكة بس المدرسة بعدها تباوع علي. والله العظيم صحيح، دائما هذا الموقف يصير، يعني تجيني الضحكة لما المدرس يباوع علي، ولما يصير موضوع كلش يعني جدي جدي لو حبوبتي. أخذتي خيالي، أخذتي خيال. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا وعافنا واعف عنا يا غفور يا رحيم، لا اله الا انت سبحانك. انا اكثر شيء ضحكني هذا الجو يضحك. ظلمت نفسي. هو اللي ضحكني. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. السلام عليكم يا شيخ، كيف حالك؟ لقيتني اقرا ما تيسر من الدعاء للناس. تمام. من كبير وجودك. ما شاء الله، هاي شنو من توبه؟ يا مواليد؟ 2005. وما متزوج؟ ما متزوج. ايه. لا، ما حط ببالي زواج ابد. واحنا جايبين لك مره ويانا وانت حاط زواج. والله العظيم قوية. بس فيها واحدة خرب، حتى طقت. هاي ليش؟ هاي اندومي. يا بزيونة. راحت فيها البزونة. الشيطان الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو لو المقطع ما يضحك، لو انا من شبيه ما اضحك، والله ما اعرف شبيه. شباب، شفت هاي النظارة، ايدكم تاخذون بيها صور، يعني نظارة بقتها من اختي الصغيرة يا ابويا. ايش في هذا؟ مو طبيعي. يلا شباب، خذوا لي صورة وصمموها. اللي اخذ صور صممهن وانشرهن، واكثر مقطع يعجبني راح اطلع بالمقطع الجاي. من الصمم وسووا لي tag حتى اكثر مقطع يعجبني اطلع بالمقطع الجاي. اكو واحد يقول انت شبيك؟ قلت له انت لو ذكر. ولهنا خلصنا المقاطع. اذا عجبتكم الفكره وتردون اسوي جزء ثاني كتبوا لي بالتعليقات، وان شاء الله هذا الفيديو عجبكم. تعليقاتكم كلش احب، اتمنى تعلقوا لي باتجاه هذا المقطع وشنو رايكم به، وراح اقرا كل التعاليق، اكيد راح اقرا كل التعاليق، واصلا المقطع ما راح يجيب هو تعليق، لا ان شاء الله الفيديو يصعد. وبس، اشوفكم المقاطع القادمه وان شاء الله تكون افضل وافضل. في امان الله.